السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في كروشيه ابت. النهارده نشتغل فكرة بالكروشيه، فكرة جديدة من بواقي الخيوط. يعني اي خيوط عندك ممكن تستخدميها، مواد بسيطة وهتطلع الفكرة ان شاء الله جميلة جدا. هنمشي خطوة بخطوة وان شاء الله هتعجبك. الخيوط المستخدمة انا هستخدم خيط متوسط السمك، انت كمان اي خيوط متبقية عندك، وهستخدم معاه ابرة رقم 2.5. يلا بينا نبدأ. بس قبل ما نبدأ يا بنت دعمينا بلايك وشير، ولو جديدة معانا تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله، وتكتبي في تعليق رأيك في الفكرة من اي بلد بتشاهدينا. نبدأ بسم الله. السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في كروشيه ارت. النهارده هنشتغل فكرة جديدة. الفكرة ديت بتحتاج بس فتاحة زي ديت وكمان 5 خرزات. هنشوف دلوقتي هنبدأ ازاي. اول حاجة بعملها عقدة البداية، باجي هنا الحلقة الصغيرة دي، عندك دايرة صغيرة ودايرة كبيرة. الصغيرة دي بدخل بالشكل ده وبسحب الخيط وباخد حشو. بعد كده بروح الدايرة الكبيرة بسحب الخيط وباخد حشو وسلسلة. بوسع الحلقة كده، باجي في الخرزة بدخل وبسحب الحلقة بتاعتي منها. بعد كده بنزل الدايرة وباخد حشو وسلسلة. اوسع الدايرة في الخرزة بالشكل ده، بدخل وبسحب الحلقة منها. بنزل في الدايرة وباخد حشو وسلسلة. بوسع الدايرة، باخد الخرزة بعديها من الدايرة، بنزل الدايرة وباخد حشو وسلسلة. بوسع الحلقة، باخد الخرزة اللي بعد كده وبسحب الخيط. بعد كده باخد حشو وسلسلة. بسحب الحلقة كده، بجيب الخرزة ال5 بسحبها بالشكل ده وباخد حشو وسلسلة. وهنا هجيب خرزة 6 ممكن نحطها هنا. بوسع الحلقة، بجيب الخرزة رقم 6 وبسحب الخيط منها بالشكل ده. بعد كده باخد حشو وسلسلة وحشو في نفس المكان اهو. بالشكل ده يبقى انا احتاجت 6 خرزات. بعد كده بروح على الحلقة الصغيرة او الدايرة الصغيرة بشتغل حشو بالشكل ده.
اشتغل حشو لحد ما اغطي الحلقة كلها او الفراغ كله. كده غطيت الفراغ كله. في اول حشو اخدتها باخد منزلقة، وفي الحشو اللي بعدها باخد منزلقة. بعد كده 1 2 3 4، وباخد هنا بعد الخرزة في الحشو منزلقة. ارجع تاني اشتغل 1 2 3 4، 4 سلاسل، وفي الحشو اللي بعد الخرزة باخد منزلقة. 1 2 3 4 سلسلة، وفي الحشو باخد منزلقة. 1 2 3 4 سلسلة، وفي الحشو باخد منزلقة. 1 2 3 4 سلسلة، وفي الحشو باخد منزلقة. 1 2 3 4 سلسلة، وهنا في الحشو اللي بعد الخرزة باخد منزلقة. بالشكل ده. بعد كده باخد سلسلة، وفي الحشو اللي بعدها على طول باخد منزلقة. سلسلة، وفي الحشو اللي بعدها باخد منزلقة، وسلسلة، منزلقة، وسلسلة، وباخد منزلقة. انا هجيب الحلقة بتاعت الميدالية بالشكل ده. اخدت منها السلسلة، بعد كده باخد منزلقة من الغرزة اللي بعدها وسلسلة، وسلسلة، منزلقة، وسلسلة، وباخد منزلقة في كل حشو. سلسلة، منزلقة، وسلسلة، وهروح هنا على الفراغ بتاع الاربع سلاسل، بدخل وباخد منزلقة. بارتفاع 1 2 3 4 سلسلة، وده كأول عمود بلفتين، لفتين على الإبرة. نفس الفراغ باخد العمود التاني بلفتين، لفتين، باخد العمود التالت بلفتين، لفتين، باخد العمود الرابع بلفتين. عشان اقفل البتلة باخد 1 2 3 4 سلسلة، من نفس الفراغ باخد منزلقة. كده قفلت البتلة. بروح الفراغ اللي بعده باخد منزلقة. ابدأ ارتفاع 1 2 3 4 سلسلة، لفتين على الإبرة، من نفس الفراغ باخد عمود بلفتين، العمود الأول، التاني، التالت. بعد كده 1 2 3 4 سلسلة، من نفس الفراغ باخد منزلقة بالشكل ده. بروح الفراغ رقم 3 بشتغل
منزلقة. بعد كده 1 2 3 4 سلسلة، لفتين على الإبرة، وابدأ اشتغل عمدان بلفتين، العمود الأول، العمود التاني، العمود التالت. واحد اتنين تلاتة أربعة سلسلة، في نفس الفراغ باخد منزلقة، منزلقة من الفراغ اللي بعده، وابدأ أكرر. همشي بنفس النمط لحد آخر فراغ ونرجع تاني. كده احنا وصلنا لنهاية الدور. بعد كده أخدنا منزلقة وقصينا الخيط، هي تعتبر دورين بس، سهلة جدا، ما خدتش 10 دقايق شغل. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. أتمنى الشرح كان واضح والفكرة عجبتك. لو عجبتك ياريت تدعمينا بلايك وشير، ولو جديدة معانا تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد إن شاء الله، وتكتبي في تعليق رأيك في الفكرة من أي بلد بتشاهدينا. أشوفكم على خير في فيديو جديد.